هسه عندي هذا ال organ هو ال lymph node، عبارة عن بين من الطرف كبسول، وهاي ال lymphoid tissue لونها بنفسجي. شوف هذا الشيء الغريب اللي هو multiple granuloma، فهذا التشخيص هو sarcoidosis. بس شلون نتأكد؟ هي هاي granuloma بس شوي مخربطة، مو مثل مال TB وبيها giant cell، بيها Langhans giant cell اذا تقربون كيف، بيها psammoma bodies. هسه ان شاء الله من كبرها كذا نشوف. خلينا نكبر. شوف هسه هاي بنص ال slide صايرة بال center، اكو فد خلية giant cell وبيها مثل فراغ ابيض شوي بلون ازرق، هي هاي عبارة عن psammoma bodies، هو عبارة عن giant cell وبيها calcification، واكو مثلها هواي هسه نشوفه. اكو بعضهم يطلع على شكل فراغ ابيض يعني. اي مو الا ازرق، هو اكثرهن ابيض. اذا على 40 اكثر. هسه هاي giant cell، لا هاي giant cell بالنص، خلينا نكبر على 40. ما هي هاي بالنص، هاي giant cell وبيها ال calcification، هي هاي psammoma bodies واضحة هسه على 40. همين giant cell، هاي giant cell شوية بيها calcification. هاي بيها giant، هاي psammoma bodies يعني giant cell وبيها calcification. بس انت كلش ليش بقى شو ليش؟ هاي كأنها لو لا بس مفتوحة. اي هاي متبلشة. okay هاي هي. هذا okay. ما.